الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نحن قد عدنا بفضل الله تبارك وتعالى. انتهينا قبل الفاصل من الحديث عن هذا المشهد البديع حينما خرجت خديجة رضي الله عنها بنبينا صلى الله عليه وسلم وهو على تلك الحالة إلى ورقة بن نوفل، وكيف وعى الدرس وأخذ الدرس واستفاد من الدرس. عادت به إلى بيته وما زال في طور زملوني زملوني من هول المفاجأة، من هول الموقف، من الخوف من عبء الأمانة والرسالة لعظمها. نعم، ولكن انظر إلى المفاجأة وانتبه معي إلى هذا التوجيه الرباني وكيف أدار الوحي هذه الفترات العصيبة في حياة النبي عليه الصلاة والسلام. أول الأوامر وأول التوجيهات وأول الإرشادات يتقوى على السير ليتحمل مهام هذه الرسالة العظيمة. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه انقص منه قليل أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. لماذا؟ إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. الله أكبر. المعنى باختصار شديد: يا نبينا قم من تزملك هذا، وقم فصلي وقف بين يدي ربك تبارك وتعالى بالقدر الذي أشارت إليه الآية مع التفاوت فيه. لماذا؟ لأننا سنلقي عليك قولا ثقيلا، عبء الرسالة، الحمل والأمانة، أداء الدور على أكمل وجه. المهمة ثقيلة، ليست سهلة ولا هينة، إنها الرسالة الخاتمة، واعلم أنك لن تتقوى عليها بمثل هذا العمل الذي قد لا يلقي له البعض بالا بقيام الليل والناس نيام. قم بين يدي ربك، صل هذا القلب بخالقه، تضرع إليه، اسأله سبحانه وتعالى واستعن به ولا تعجز. معنى راقي، معنى تربوي، معنى عظيم ما أحوجنا إليه جميعا. ولنتأمل إلى سر عظيم. النبي صلى الله عليه وسلم أول ما فرض عليه من الصلاة كان كما سمعتم: قم الليل إلا قليلا نصفه انقص منه قليلا. واستمر يحافظ على قيام الليل حتى بعد أن فرضت الصلاة في رحلة الإسراء والمعراج بالطريقة التي ستأتينا إن كان في العمر بقية. وما بعد ذلك حتى قبض صلى الله عليه وسلم لم يترك قيام الليل. نعم، كما قالت عائشة: لم يدع صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم 11 ركعة، وفي رواية 13 ركعة، لا في رمضان ولا في غير رمضان، لأنه وجه لهذا المعنى وأرشد لهذا المعنى فتلذذ به واستطعمه، شعر بحلاوته وارتقى به وسمى وتقوى به إيمانيا وتربويا، فربى عليه أصحابه فكان يحثهم على قيام الليل. والأدلة أكثر من أن تحصى، وأنا وأنت نحتاج إلى نظرة. اسمع مثلا عليكم بقيام الليل، كأني بهم يقولون: لما عليكم بقيام الليل؟ فإنه دأب الصالحين قبلكم، شعار لكل الصالحين في كل زمان ومكان، فيه تكفير الذنوب يعني السابقة، منهاة عن الإثم. أدعى أن تتمكن من نفسك، وأظنكم معي من تمكن من نفسه وقام بالليل والناس نيام أظنه لا يشتري على معصية الله إلا على سبيل الندرة والناس وإيقاظ. ثم قال: ومطراتة للداء من الجسد، شفاء يستشفى به بقيام الليل، يستشفى بقيام الليل. من باب يعني التذكرة، أعرف رجلا كان يشتكي من ركبه كما نقول، وذهب لجميع الأطباء وسافر
خارج البلاد، وعاد ولكنه يتألم، محب للصلاة، كان يصلي على الكرسي، محظور ومعه رخصة، لكن كان يتمنى أن يصلي قائما لكنه لا يستطيع. فقال لي: أما تعرف طبيبا؟ أما تعرف وصفة؟ فقلت: عندي وصفة نبوية. فأمسك بيدي: قل لي ما هي؟ فقلت: قيام الليل. قال: أقول لك لا أستطيع قيام الفريضة تقول قيام الليل؟ قلت: ولو جالسا ولو على جنب، حاول أن تقوم من الليل والناس نيام، لعله يطرد هذا الداء منك. فأخذ النصيحة متفكرا فيها، وذهب وذهبت، وانقطع وانقطعت عنه. به يتصل بي بالهاتف يقول: جزاك الله عني خيرا، لقد ذهب عني ما أجد، لقد قمت شهرا بطوله بهذه النية بفضل الله تبارك وتعالى، أو أقل من ذلك قليلا، ولا عبرة للتحديد، ولكن الشاهد أنه قام بهذه النية. يقول الآن بفضل الله علي أقوم ب11 ركعة قائما، وأصلي الأوقات ال5 قائما، وأتنفل قائما، ولا أشعر بشيء مما كنت أعاني، مصداقا لحديث نبينا عليه الصلاة والسلام. أيضا النبي صلى الله عليه وسلم كان يحثنا على القيام ولو بالقليل. من استيقظ من نومه فيقظ امرأته فقام فصلى ركعتين جميعا كتب ليلة إذ من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. كان كما في الأثر عن ابن عمر لما مر به: نعم العبد عبد الله لو كان يقوم من الليل. تقول حفصة: فما ترك ابن عمر قيام الليل أبدا. يا معنى راقي وعظيم وجميل. نعم العبد عبد الله لو كان يقوم من الليل. لا يقوم الليل منافق كما ورد في الأثر. انفع عن نفسك التهم ولو بالقليل، ولو بالقليل. القيام فيه مدرسة تربوية إيمانية لسنا بصدد التفصيل عنها، لكن أرشدك لمعنى مهم. رمضان على الأبواب، مدرسة في تدريبنا على الاعتياد على قيام الليل. حبذا لو انتقلنا بذلك بعد رمضان وغضبنا عليه لننال هذا الشرف، شرف المؤمن قيامه بالليل، عزه في استغنائه عما في أيدي الناس. هل تمسكنا بهذا المعنى العظيم وحرصنا على أول توجيه تحت تلك الظروف الصعبة والحرجة والتي أشرنا إليها وما زلنا نتعرف عليها؟ كان التوجيه وكان الإرشاد لنبينا عليه الصلاة والسلام أن يقوم من الليل والناس نيام. لا إله إلا الله، أين أنا وأنت من قيام الليل؟ خذ يا أخي بالأسباب وتوكل على مسبب الأسباب، وكما قلت وأكرر: إن تصدقوا الله يصدقكم، ومن يتحرى الخير يعطى. فالأمر ليس مستحيلا وليس على الله بعزيز. إن كنت صادقا ستصل بعون الله وتوفيقه، وحسبك أن تبدأ بهذه النية الصادقة مع الأخذ بالأسباب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أوى إلى فراشه، يعني من الليل، وهو ينوي أن يقوم من الليل، فغلبته عينه حتى أصبح، لم يستيقظ إلا على صلاة الصبح، كتب له ما نوى، وكان نومه صدقة من الله عليه. أدعو الله عز وجل في عليائه أن يرزقنا حسن الاتباع وحسن الاتعاظ والاعتبار بما كان مع نبينا عليه الصلاة والسلام. وإلى لقاء آخر، وحتى ذلكم الحين أدعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضاءت بك الدنيا وعم سناها، وسمت مفاخرها ولاح ضياها. برسالة الإسلام جئت
كنت موحدا تدعو القلوب وترتجي تقواها، ونشرت أمنا في البلاد ومأمنا، ودياجر الظلمات من أجلاها، ودياجر الظلمات من أجلاها.